انت اختي اللي قلتي لي عافاك عتقيني بشي وصفه، راه ولدي تيكح بزاف ومخنوق وعنده نويف وكيسيل. اليوم غنعطيك واحد الوصفة والله العظيم الا اي واحد يدير هاد الوصفة هذه على الضمانة ديالي وغتشوفوا النتيجة من اول استعمال. الا عندكم النزلات ديال البرد، يعني كتعانيوا من la grippe، من الزكام، من التهاب الحلق او الحنجرة، من ضيق التنفس، ديروا هاد الوصفة هذه وانا متاكدة انكم غترجعوا تشكروني عليها في التعليقات. وصفه راه من اول يوم كتعطي واحد المفعول سحري، غتنساو عليا داك الالام ديال الحنجرة، داك الالتهاب ديال الحلق، كذلك داك الضيق ديال التنفس المهم الزكام، الكحه، اي حاجة كانت فيكم ديال البرد راه ما كتبقاش بهاد الوصفة هذه. وهاد الوصفة هي اللي معتمدة عندي، وصراحة دابا راه جاي البرد، يعني الفصل راه تقلب، ما بقاش كي كان، ما بقاش ديك الحرارة اللي كانت. دابا الجو شوية تبدل، بزاف منا يعني اللي مرضوا، حتى انا مرضت، بنتي مرضات. هاد الوصفة هذه هي اللي يعني معتمدة عندي واللي كنستعملها بزاف، غادي نبارطاجيها معكم. وبما انني كيجوني بزاف ديال التعاليق، فكنشوف يعني دائما التعاليق اللي بكثرة راه كنبارطاجيهم معكم. وبما ان دابا الفصل يعني تبدل شوية، قلت غنشارك معكم هاد الوصفة هذه، ونيت المتتبعه تشوفها ان شاء الله وديرها للوليد ديالها. وكما كتعرفوا الوليدات ما كيبغيوش يشربوا لينا الادوية، فهذه وصفه طبيعية امنه على الصحة ديال الوليدات الصغار، وكذلك يديروها الكبار، الناس الكبار يديرها اي واحد. المهم غنبداو على بركة الله. اول حاجة كما كتشوفوا معايا غادي نحتاجوا التمر. المهم غنستعملوا هنا اربعة تميرات. المهم نتوما ممكن ديروا الكمية اللي بغيتو، ما كتخسرش الوصفة، ديروا الكمية اللي بغيتو، غير ما تكثروش عاوتاني بزاف. ديروا واحد القياس هكا ديال رابعه، نص رابعه هكا، نص رابعه هكا ديال التمر، نص رابعه مثلا ديال هذا التين. المهم انا غنوريكم هنايا الكمية. غناخذوا 4 الحبات ديال التمر، وغناخذوا 4 الحبات ديال التين اولا ديال الشريحة، يعني نفس الكمية، 4 ديال التمر، 4 ديال الشريحة كما كتشوفوا معايا هنا في الفيديو بهذا الشكل هذا. هنا بالنسبة يعني الشريحة راكم عارفين الفوائد ديالها، بالنسبة للناس اللي كيكون ضاربهم البرد، ومزيانه بعدا، مزيانه الذات ديالنا، لان فيها بزاف ديال الفوائد اللي كتقوي لنا الذات ديالنا وكتقوي لنا المناعة ديالنا. هنا كما كتشوفوا معايا عندي الزبيب اولا العنب المجفف، كنديروا هكا، هانتوما كي كتشوفوا معايا تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الزبيب. هنا بالنسبة للتمر اللي خصكم تعرفوه هو انه تيعالج الالتهاب ديال الحلق 100%، كيقضي على داك الالم ديال الحلق، كيخفف لينا من الكحه اللي كتكون جافة، كذلك تيقلل لنا من المشاكل ديال البلغم اللي كيكون في الحلق، وكيرطب لنا الحلق وكيهدئ لنا الحلق ديالنا من داك الالتهاب. كناخذوا هاد المكونات بثلاثة كما كتشوفوا معايا، واللي هما مكونات بساط بالمقارنة، يعني هذه شي حاجة طبيعية مقارنة الى غتقلبوا على واحد شي حاجة اخرى باش تداواو. هذه شي حاجة طبيعية، شي حاجة اللي سهلة ومتوفره. التمر هنا بالنسبة لهاد المكونات من احسن تغسلوهم، راكم عارفين. بالنسبة يعني العنب المجفف، وبالنسبة كذلك للتين المجفف والتمر، من احسن هاد المكونات يتغسلوا مزيان. هانتوما كي كتشوفوا معايا باش كنحيدوا منهم ديك الغبرة واي حاجة عادي كيف ما كنبغيو ناكلوهم ضروري يعني كنغسلوهم. المهم انا غسلتهم هنا مزيان، يعني واحد 3 المرات غسلتهم، وهنا يعني غنديرهم هكا ينشفوا شوية، وغندوزو للطريقة باش غنحضروهم. هنا بالنسبة للمكون الاخر يعني اللي غنحتاجو في هذه الوصفة اللي هو الثومه. الثومه من احسن خذوا الثومه حمراء. وهنا اللي بغيت نقول لكم بان هذه الوصفة والله العظيم ما غتجربوها وغتشوفوا المذاق ديالك كيفاش داير. هاد المكونات هادو من بعد ما غادي تشوفوا الطريقة كيفاش غنحضروهم. انا يعني كندير هاد الوصفة وكنعطيها حتى لبنتي، يعني زوينة بزاف. الوليدات ما كيبغوش الثومه، ولكن بهاد الطريقة هادي الوصفة كتجي زوينة وكتجي حلوة، والوليدات غياكلوها ليكم، غياكلوها وكتعطي واحد النتيجة زوينة يعني في العلاج ديال النزلات. وبالنسبة للثومه خذوا الثومه اللي تكون حمراء، تكون بلديه، لان الثومه اللي كتكون حمراء بزاف كيكون فيها الدواء بزاف، يعني كتعطينا واحد المفعول اكثر. هنا بالنسبة للثومه غناخذوا هكا الفصوص ديال الثومه، نقشروهم وكنقطعوهم هكا طوال كما غتشوفوا معايا في الفيديو كيفاش نقطعهم. يعني ما غنقطعوهم طوال وغنعمروا بهم هذوك المكونات ديالنا كما غتشوفوا معايا هنا الطريقة. انا غنوريكم هنايا الطريقة. وبالنسبة لا بغيتو شي وصفه خليو لي يعني في التعليقات اسفل الفيديو الوصفة اللي بغيتو، ان شاء الله نشارك معكم اي وصفه يعني طلبتوها مني. راه دائما تنشوف التعاليق ديالكم، كنشوف الوصفات اللي اولا يعني الوصفة يعني اللي عليها اكثر عدد يعني من التعليقات هي اللي كنشاركها معكم. وكيف ما قلت لكم بما ان هذا الوقت هذا داير فيه بزاف يعني هاد la grippe وبزاف الناس يعني كيكحوا بزاف الوليدات، قلت غادي نشارك معكم هاد الوصفة وتستافدوا منها وتفيدوا بها ان شاء الله غيركم. كما هكا يعني كنقطعوا هذوك الفصوص ديال الثومه بهذه الطريقة. هنا الثومه انا درت هاد الكمية، المهم بالنسبة للثومه ممكن تكثروا، ممكن ديروا كمية اكثر. انا حيت هنا عندي قياس يعني قليل، كما غتشوفوا معايا ممكن ديروا فص واحد من الثومه يعني في كل حبه، ماشي مشكل. صافي كنقلبوا هذيك التين اولا ديك الشريحة تنقلبوها من الداخل باش ما تكونش فيها الحشرات ولا تكون يعني ما خصناش ناكلوها وتكون فيها شي حاجة. المهم نقلبوها وغادي نستمر بنفس الطريقة حتى نكمل هاد الكمية اللي عندي وارجع معكم باش تشوفوا معايا ان شاء الله التتمة. وهذه الطريقة هانتوما كي كتشوفوا معايا طريقه سهلة وبسيطة، وهاد الوصفة راه تحضروها غير في 5 ديال الدقائق غادي توجدوها، سهلة وبسيطة، ولكن غادي تهنيكم اي واحد يعني في العائلة ديالكم. الا عندك وليداتك، عندك العائلة ديالك، يعني اي واحد يتناول هاد الوصفة هذه راه زوينة. يعني اي واحد حس براسو الحلق ديالو كيحرقو او لا حس بجاه la grippe بداه يدير هاد الوصفة هذه. هنا كناخذوا التمر حتى هو نفس الطريقة، كنحيدوا ليه ديك النواة ديالو اولا العظم ديالو وتنديروا الوسط ديالو كنديروا الثومه كما غتشوفوا معايا بهذا الشكل. ها نتوما بحال هكا بهذه الطريقة. انا درت هذه الكمية قليله لاني مازال يعني موجده هذه الوصفة، يلاه وجدتها من قبل، داكشي علاش يعني مازال عندي الوصفة مصايباها، داكشي علاش ما كثرتش هنايا الكمية. هنا كما كتشوفوا معايا غناخذوا الكسكاس، يعني هاد الوصفة كنفوروها، يعني كنديروها في البخار، على البخار. كنديروا هاد المكونات تنخليهم تيفوروا. وهنا من بعد ما وجدوا انا رجعت معكم كما كتشوفوا معايا، كديروهم غير واحد 15 دقيقة ولا 20 دقيقة هكا maximum. ها هما دابا وجدوا كما كتشوفوا الشريحة اولا داك التين كلشي يعني كيولي رطب، حتى الثومه كذلك. بالنسبة للتمر تنحيدوا ليه ديك القشرة ديالو. وهنا غادي ناخذ واحد القرعة من احسن تكون ديال الزاج، غسلوها مزيان وعقموها، ومن بعد غادي نديروا فيها هاد الوصفة ديالنا ان شاء الله. المهم تنبداو تناخذوا شوية ديال التميرات، شوية كذلك ديال التين، وشوية هكا عاوتاني ديال الزبيب اولا العنب المجفف، وهكا هكا يعني كنخلطوا باش داكشي كيجي مخلط حتى يعني كنديروا ديك الكمية ديالنا كاملة بهذا الشكل هذا. ومن بعد ما تنديروا هاد المكونات كاملين تنديروهم واحد القرعة ولا واحد القنينه، من احسن كما قلت لكم تكون ديال الزاج، كتحافظ لينا على الوصفة وصحية، يعني ماشي بحال شي حاجة بلاستيك. صافي بهذه الطريقة نتوما كي كتشوفوا معايا. دابا غناخذوا زيت الزيتون. زيت الزيتون مفيدة جدا للبرد، راكم عارفين، مفيدة للحلق، مفيدة للجهاز المناعي ديالنا، يعني مفيدة جدا. وهاد الوصفة هذه راه كتحارب لينا البكتيريا، كتحارب لينا الفيروسات لان فيها الثومه antibactérien. هاد الوصفة يعني كتقوي لك الجسم ديالك، فيها التين اللي سبحان الله يعني مذكور في القران الكريم، التين فيها كذلك التمر، يعني كلهم مكونات طبيعية مغذيه. الثومه راه مفيدة بزاف للجسم ديالنا، راه كتحارب لينا كما قلت لكم البكتيريا، كتحارب لينا الفيروسات، وكتقوي لنا الجهاز المناعي ديالنا. هنا بالنسبة لزيت الزيتون ماشي غديروا كمية حتى تعمروا ديك القرعة، لا، غادي ديروا غير واحد الكمية هكا نتوما كما شفتوا معايا بحال هكا. المهم دوك المكونات كلهم يقيسهم داك زيت الزيتون، يعني ما ديروش كمية عاوتاني قليله بزاف كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. وصافي هاد الوصفة هذه كتجي بهذا الشكل كما شفتوا معايا، ومن احسن نديروها في الثلاجة، ديروها في الثلاجة وغتبقاو كتاخذوا منها معلقه قبل الفطور، معلقه كتخلطوا، كتهزوا شوية الزبيب، شوية عاوتاني التين، وكذلك شوية التمر، يعني كتخلطوا من تهزوا في المعلقة كتخلطوا وتتاكلوا معلقه قبل الفطور، معلقه قبل الغداء، معلقه قبل العشاء اولا قبل ما تنعسوا. يعني ممكن تناولوها قبل العشاء وممكن تناولوها كذلك يعني ورا العشاء قبل ما تنعسوا. هاد الوصفة هذه مفيدة بزاف وزوينه بزاف، وغتحسوا بواحد التحسن اللي كبير، ومن اول يوم راه غتحسوا بالفرق. وصفه من اروع الوصفات اللي غادي تجربوهم، وانا متاكدة انكم غتستغناو على كل شيء. غتولي هاد الوصفة هذه الا جاكم البرد، جاكم la grippe، يعني تروحتوا هذا، غتولي هاد الوصفة هذه معتمدة عندكم، وخصوصا الوليدات الصغار. وزوينه عرفتي، كتجي حلوة وبنينه وزوينه، والوليدات غادي تعجبهم ان شاء الله بزاف بزاف. كنتمنى لكم الشفاء وفي امان الله.